الله أكبر الله أكبر. واش كان فيديو جديد ونهار جديد وكلشي جديد. وقبل ما نبدا الفيديو ديروا معكم ديك like اللي جا جديد، يطابون ف la chaîne ويضغط الجرس باش يوصلك كلشي جديد، ودوز عند الانستغرام راه كنكون ديما تما. ومرحبا بكم في الحلقة الاولى من يومياتي في الحياة الجزء الثاني. في هذا الفيديو نتكلموا فيه على الاذان اللي كيكون في القنوات المغربية. تلقى لك intro. الاذان في القنوات المغربية بحال دوزيم ولا الاولى ولا الرياضية ولا المهم القنوات المغربية، بعض المرات فاش كيكون مثلا شي ماتش مباشر ولا كيكون شي مسلسل مغربي ولا شي برنامج كيكون مباشر، اش كيديروا؟ اش كدير دوزيم؟ دوزيم اش كدير؟ ما كتقطعش داك المسلسل، يعني ما كتقطعش داك المسلسل باش يدير الاذان، لا كيحطوا لك واحد الشريط في التحت كيقول لك حان موعد الاذان. وهادشي راه ما بلانش، هادشي راه ما بلانش، خاص يديروا يقطعوا داك البرنامج ويديروا الاذان، تيسري الاذان عاد يرجعوا داك برنامج الكماله ديالو زعما. لكن هما في كيكون برنامج مباشر ولا شي مسلسل مباشر ما كيقطعوهش، كيخليوه هكذاك. وهادشي راه ما بلانش، حيتاش حنا في دولة إسلامية خاص نحترمو الأذان في وقته. علاش؟ حيتاش الأذان مثلا الجامع انا قريب ليا وانا عارف انا التوقيت ديال الجامع امتى كيبدا عندنا في المدينة مثلا، والاذان اللي كيكون في التلفازه كيسبق الاذان اللي كيكون قريب ليا، باش انا نعرف امتى خاصني نخرج من الدار باش نمشي للجامع باش نصلي. هما ما كيديروش هاد اللعيبة، كيحطوا لك شريط في التحت كيقول لك حان موعد الاذان، ما كيقطعوش داك المسلسل، كيخليوه هكذاك، كيخليو داك المسلسل هكذاك وحاطين تحته الشريط. وكانوا شحال هادي دوزيم، كانوا شحال هادي دوزيم، شحال هادي يعني بالتسعينات، كانوا كيديروا الاذان في رمضان صافي. من بعد من تطورت القضية ولاو كيديروا الاذان يوميا. ملي كيديروا الاذان يوميا مشاو داروا واحد اللعيبة، مشاو فكروا، شوفوا التفكير، واحد التفكير كيفاش فكروا في واحد البلان. قالوا علاش دابا مثلا مسلسل مغربي كاين والناس كيتفرجوا في داك المسلسل متبعينو، بلا ما نقطعوا داك الاذان نحطو تحت منو شريط نقول لهم زعما حنا موعد الاذان. هادي زبلطو فيها، هادي رونتوها الصراحة. كان عليكم تقطعوا المسلسل وديروا الاذان، عاد يمكن لكم تكملوا داك المسلسل، ماشي تحطوا لي شريط. وهذا البلان خاص تراجعوه مزيان، حيت حنا دولة إسلامية. وهذا ما كان في الفيديو. ودابا وصلنا لنهاية الفيديو، ديروا معكم داك like اللي جديد، يتابعونا في la chaîne ويضغط داك الجرس باش يوصلك كل جديد. دوزو ندير الانستغرام راه كنكون ديما تما. فيديو الجاي نتلاقاو.